بلدنا الشرقية، بلد جدودي، لما كنا بنقعد نتسامر يعني بالليل، كنا بنحكي عن عالم عجيب وغريب ومنتشر جدا حكاياته عندنا، عالم الجن والعفاريت. العالم ده موجود وتأكيداته كبيرة جدا جدا من أي حد بسمع الحكايات دي منه. وجود الأرانب والكلاب والحاجات، الأصوات والحاجات الغريبة في الترب اللي هي المقابر يعني، وفي الأماكن الزراعية البعيدة المتطرفة، في الترع. وجود تأكيدات كبيرة جدا عن وجود النداهة في الترع أو البحر زي ما هما كانوا بيحكوا. خالة أمي، خالتي حفيظة، كانت ست طيبة قوي، بيحكوا لي عنها حكايات كلها مليانة حنية وطيبة وإيثار كده. هي ست أرملة، جوزها مات وهي صغيرة بس ما عندهاش أولاد، وكان كل حياتها ولاد أختها. كانت تصحى من شروق الشمس، وبعد ما تصلي الفجر الشمس يا دوبك بتشقشق كده، تقوم سايبة بيتها من على البحر. احنا اتفقنا انه ترع من على البحر، وتيجي بيت جدتي في وسط البلد عشان تقعد مع الأولاد، تصحي وتنيم وتحمي وتأكل. بس الحكايات اللي كانت دايما بتثيرني وتبقى عايزة أسمعها بفضول رهيب هي الحكايات اللي كان بيحكوها وهي راجعة بالليل. عشان خالتي حفيظة أو نينا حفيظة زي ما أنا كنت بقول لها، كانت لازم تبات في بيتها ده المتطرف عند البحر. مش مهم تكون خلصت امتى، المهم ترجع بعد نص الليل، بعد ما تكون خلصت كل حاجة مع الأولاد، مع جدتي، والولاد ناموا خلاص، تاخد بعضها من وسط البلد من شارع الخزان، تمشي في حارة عباس. الحارة دي حارة ضلمة جدا، طبعا الأرض ترابية، احنا في البلد. الحارة دي بقى ما فيهاش بيت فاتح عليها، كلها ظهر بيوت، مناور يعني أو حيطان سد. الحارة دي بقى كانت لازم بيحكوا عليها حاجات غريبة بتحصل. نينا حفيظة كانت لازم تروح منها عشان هي أكتر شارع مختصر لبيتها. تاني يوم الصبح لازم يسألوها: نينا حفيظة، عملتي ايه امبارح وانتي مروحة؟ تقول لهم: لا، شفت شوية أنارب. ساعت يعني، خفتيش يا نينا حفيظة؟ تقول لهم: لا، أخاف ازاي؟ مادام بقول كلام ربنا وهو في قلبي أمشي وما أخافش. بس في يوم نينا حفيظة كانت متأخرة خالص، جت بعد الساعة 9 الصبح. سألوها: ايه اللي حصل؟ قالت لهم: النهارده ولا عمري هرجع من حارة عباس تاني. ايه اللي حصل يا نينا حفيظة؟ وهي راجعة ماشية عادي في حارة عباس، لقيت الدنيا شبرت كده، يعني أكن نزل شبورة. في نفس الوقت سمعت صوت خيل كده ونفس سخن عادي، هي متعودة على الحاجات دي. شافت الأرانب اللي كل يوم بتشوفها وبتمشي وبتقول قرآنها وهي مش هاممها، بس المرة دي شافت حمار برقبة طويلة عمالة تكبر وتقصر وتطول وتقصر. كل ده وهي ما كانتش خايفة، كانت بتقرا القرآن وبتمشي. اللي خوفها بقى وخلاها تتشاهد
انها لقت حاجه عماله تشدها لورا، مش عايزاها تطلع من الحاره، وهي بعزم ما فيها قعدت تحاول تجري عشان تطلع من الحاره. الحمد لله طلعت واتنفست، لكنها بقالها كتير نفسها مكتوم. دي حكاياتنا مع تيتا حفيظة. زمان شوية أخت خالة جدتي نينا نور. نينا نور كان عندها بيت على البحر، كان عندها ابن اسمه محمد، كان ساعتها عمره 13 سنة. بيتها اللي على البحر ده طبعا بالليل كحل. سمعوا بالليل صوت خبط على شباك أوضة محمد، خبط وصوته حد بيقول محمد افتح الشباك يا محمد، صوت واحدة. محمد قام مفزوع. نينا نور جريت على الأوضة وقالت له محمد اوعاك تفتح الشباك، ما تردش عليها. قول لها عليها مين يا امي؟ تقول له اوعاك، خش نام يا حبيبي، انا هقعد جنبك. تاني يوم الصوت ده يجي تاني، والست دي تيجي وتخبط، محمد افتح الشباك يا محمد. نينا نور قاعده لها. في يوم اللي بعده على طول محمد قرر يقوم ويحاول يفتح الباب يشوف مين اللي بيخبط. مش هفتح الشباك زي مامي بتقول، بس هطلع افتح باب الخروج واشوف من بره. لا تيتا اما نور او تيتا نور قاعده له في الصاله، كانت ساعتها بتصلي. قالت له محمد خش نام، اوعاك ترد عليها. دخل وهو بيسمع الكلام وخايف ومرعوب ومش عارف مين دي. بعد اسبوع الصوت راح، الحمد لله محدش جه محدش خبط. بس يومين 3 سمعنا ان علي جار تيتا نور قد محمد كده 13 14 سنه، سمع كلام النداهه ومشي وراها ونزل الترعه وغرق. ما هو مش مستحيل ان احنا نبقى عايشين لوحدنا في عالم كبير زي ده. احنا مش لوحدنا. جرالي ما جرالي مش بإيدي